Hi guys، ان شاء الله تكونوا بخير وانتم تشوفوا في فيديو اليوم. فيديو اليوم واخيرا راح نجاوبكم فيه على الاسئلة اللي خليتوهم لي في les commentaires على منتج انزو بروفيشنال اللي هي la brosse تاع انزو. خليتوا لي بزاف les questions، راح نجاوب على اللي شفتهم يتعاودوا بزاف، اللي هما اول سؤال ويبان لي هو اهم سؤال، هو كيفاه راح نعرفوا المنتج الحقيقي من المنتج المقلد، المنتج الأصلي من المقلد. Bon، أول حاجة لازم تلقاو هذه 24 K gold، okay، 24 K gold، هذه لازم تلقاوها في la boîte تاعكم. المنتجات المقلدة généralement ما كومش رايحين تلقاو فيها هذه، okay. Deuxième chose اللي هو un peu important هي هذا العفسة لهنا. شوفوا، في المنتج الأصلي الغير مقلد هذا الخيط اللي هنا راح تلقاوه يدور 360 درجة كما راكم تشوفوا. في المنتج المقلد تلقاوه ما يدورش اصلا، okay. و troisième chose لازم تلقاو les papiers تاعها. شوفوا، انايا لهنا رميت اللي كانوا عندي، mais تلقى non، راهم كاينين. Attends، لازم نوريكم. كاينه هذه، généralement اللي رايحين تشرو من عنده la garantie راح يعمر هذه، mais la plupart هنا في الجزائر ما همش رايحين يشدوها، donc ما كانش vraiment la garantie، surtout الا كان شريتو par internet كيما انا. ورايحين تلقاو les papiers هادوما، راح تلقاو هذه فيها les informations كامل، تلقاوها ب quatre langues je pense ولا. وكاينه هذه اللي هنا، هذه تاع منتجات انزو اللي راهم دايرين لهم برومو دوكا، اللي هما تاع المطبخ. هذه، okay، c'est bon. رايحين تعرفوهم من الاخر بزوج حوايج مهمين، اللي هي ال 24 K gold هذه، ولازم تلقاوها هكا تلمع باش تعرفوا بلي original، parce que les boîtes اللي يعاودوهم راكم قادر تلقاوها mais تكون ما تبريش كاع، يعني باينة بلي راهي معاوده. هذه لازم تلقاوها هكا جاية بال golden ماشي بال jaune، بالذهبي. و deuxième chose نعاود، تلقاو هذه الدور 360 درجه كيما راكم تشوفوا هكا، okay. Okay، هذا كان السؤال الاول. السؤال الثاني، سقسيتوني شحال شريتو. في الحقيقة شريتو ب590 وخلصت عليه 640 بلا livraison، donc 50,000 تاع la livraison. منين شريتيه؟ هذا السؤال تعاود بزاف، صراحة ما كنتش حابة répondi عليه parce que مانيش حابة ندير pub البلاصة ما على باليش اذا صح منتجاتها جيدة يعني تستاهل، ولا في زهري انا طحت في منتج مليح. في الحقيقة شريته من عند page يسموها فاميلي شوب je pense من الجزائر، وداروا لي la livraison هنا البليده. هاد la page اسمها فاميلي شوب، دوك نخلي لكم الرابط. Mais باش نكون صريحه معاكم، شريته وما عنديش فكرة اذا زهري طحت في منتج مليح ولا صح المنتجات تاعهم كاع ملاح، donc مانيش ندير publicité la page، هذه حاجة مهمة. Okay، شحال يقعد هو شاعل؟ هذا السؤال جاني deux fois، ما فهمتش la question exactement، mais شحال يقعد هو شاعل؟ اذا قصدكم كي تخدمي به généralement راكي رايحة تشعلي ومن بعد رايحة تطفي، يعني par exemple راح نخدم به حنشعلو، انا généralement نخدم بال high، راح نشعلو ومن بعد راح نعاود نطفي، juste ندير الخصلة اللي وراها، يعني كي ندير الخصلة الاولى نشعل، ومن بعد كي نجي ندير الخصلة الثانية راح نطفي ونعاود نشعل، donc مش راح يطول بزاف. Mais شحال يشد هو شاعل بلا ما يطفى كاع؟ يقعد ساعة كاملة، يقعد ساعة ومن بعد يطفى، juste تلحق ساعة وحده راح يطفى automatiquement، ولازم تيا تعاودي تشعليه، يعني اذا نسيتيه هو شاعل نقولوا مثلا بعد ساعة راح يطفى. هذه حاجة مليحة فيه باش الواحد ما يخافش انه يصرا des accidents ولا حاجة كيما هكا. السؤال الاخير اللي جاني ثاني، هل la brosse، هل الشعيرات اللي في la brosse. تاعو يتحرقوا. شوفوا هذا السؤال انا ما فهمتوش bien، mais اذا قصدك انتيا هما الشعيرات هذوما اللي هنا، انا نضمن لك بلي ما يتحرقوش، non، مستحيل يتحرقوا. شوفي، انا déjà دوكا راني في 8 شهور تاع استخدام تاعو، ما صرالو والو، حرفيا ما صرالو والو. vraiment ما زلت نشكر فيه وما زلت نقول بلي مليح وهايل وننصحكم انكم تشروه. je pense كانوا هذو هما الاسئلة كامل. اذا نسيت سؤال ولا مازال عندكم اسئلة واحدة اخرين، عاودوا خليوهم لي في les commentaires، راح نحاول نجاوب على كل الاسئلة باش نعطيكم معلومات وافرة وتكونوا متاكدين، تكونوا شغل sûrs كي تشريوه. sinon من الافضل انكم تحاولوا تشريوا المنتج اللي تكونوا واثقين منه. راح تقولوا لي علاش هذا تخليوهم، نفس السؤال تاع خواتاتي. ديما نخلي هذا، عمركم شفتو même يفزد ونرميه، نرميه ب les cartes تاعو، jamais نحيهم. soit هذه حوايجي كاع ب les cartes تاعهم، à part القش، à part الحوايج اللي نلبسهم، هذوك راني نحي لهم l'étiquette تاعهم. mais généralement كيما هذو، كيما la valise تاعي مازالت لدرك ب les valises تاعي، les trois valises تاعي الثلاثة راهم ب l'étiquette تاعهم، malgré راني نستخدم فيهم ونخرج بهم، mais مازال l'étiquette تاعهم لاصق. كيف كيف اغلبية الحوايج اللي عندي، ما على علاش نخلي فيهم l'étiquette. même عندي ماعن، malgré ça fait longtemps ملي شريتهم مازال ما استخدمتهمش، مازالوا ب l'étiquette تاعهم هكاك جدد. هذا هبال فيا، donc ما ديروش عليا. je pense كان هذا هو فيديو اليوم، نتمنى يكون فاتكم ونتمنى اني نكون جاوبت على الاسئلة اللي كانت في بالكم. اذا عندكم اسئلة واحدة اخرى خليهم لي في les commentaires، نجاوبهم لكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. OK، je pense كان هذا هو فيديو اليوم، نشوفكم في فيديو جديد والى اللقاء، bye.